السلام خوت. كي دايرين بخير لاباس؟ اليوم غنشرح لكم بيلون فينونسيير. أه كنظن بلي تعطلت، كنت كنتسنى البروف مدام بزاف انها تشرح، عاد ندير انا فيديو، حقاش ما كنت بغيت نعطيكم شي حاجه اللي تقدر ما تكونش في البروغرام. بحال دابا بزاف د الحوايج في بزاف د الحوايج ما دارتهمش، بحال الكريدي باي وكذا. دونك ما كنت بغيت نديرها، بغيت نشوف تنشوف هي شنو غادي دير باش نشرح لكم داكشي اللي دارت البروف. المهم نبداو بالنسبه للبيلون. بالنسبه اللي ما شافش البيلون فونكسيونيل، غادي يطلع لي الفيديو الفوق ولا في الديسكريبسيون، دخل تفرج فيه. هاد الحلقه هادي غتكون الحلقه الاولى، غنشرح لكم غير البيلون فينونسيير، ما غنديرش لكم اكزرسيس غيكون في الفيديو الثاني، ولي غاسيون والتمرين ديال لي غاسيون هو غيكون في الفيديو الثالث، حقاش هادشي البيلون فينونسيير طويل شويه. المهم نبداو. بالنسبه للبيلون فينونسيير، المهم هذا هو تقريبا البروف دارت لينا بحال اسماء جداد. لي فالور ايموبيليزي هو لاكتيف ايموبيليزي، هو عندو سميه اخرى. المهم بروف سمعتهم هاد الاسماء. بالنسبه للفالور ديكسبلوطاسيون راه هما لي ستوك، وفالور رياليزابل هما لي كريونس بلس تي في بي. هما كيف ما كتشوفوا زعما شارحها لكم هنا. ولي فالور ديسپونيبل هما التريزوري اكتيف، كابيتال بروف معروفين، ديت ا لون تيرم و ا موين تيرم، وهادي ديت ا كور تيرم. بالنسبه للتريزوري باسيف ما دايرهش لينا السالا. اوكي، اول حاجه غندوزو للطابلو دو ريتريتمون، اولا كيتسمى رومبلاسمون اي رودريسمون. دونك ما كاينش اختلاف بين لي طابلو، غير هنا عندنا بزاف ديال لي زوبيراسيون خصنا نديروهم. اول حاجه عندنا ليموليزاسيون اون نون فالور، كنقصوهم دائما. ما عندهمش قيمه، دونك كنقصوهم من لاكتيف ايموبيليزي وكنحيدوهم من الكابيتو بروبر. بالنسبه للثانيه عندنا لو بلو فالو، l'augmentation de la valeur d'immobilisation. Donc par exemple عندنا مثلا تيغان و augmentat لينا لا فالور ديالو، دونك اوتوماتيكمون خصنا نزيدو ديك لا فالور اللي تزاد بها. داك الديفيرون باش تزاد كنزيدوه في الاكتيف موبيليزي وكنزيدوه في الكابيتال بروبر. كذلك عاوتاني الا نقصات القيمه ديالو، كذلك كنقصو داك الديفيرون اللي نقص، كنقصو هنا وكنقصو هنا. عندنا l'augmentation de la valeur des amortissements. قالك الا ارتفعت عندنا لامورتيسمون، دونك راه بحال سيت اون بارت، دونك كنقصوها من هنا وكنقصوها من هنا. لامورتيسمون كنقصوها عادي. فوالا l'immobilisation financière qu'a donc d'encaissement d'une période inférieure à un an. قالك immobilisation financière يعني ما طولاتش عندنا في العام. دونك ملي ما كطولش عندنا العام كنديوها للكريونس، دونك كنحيدوها من لاكتيف موبيليزي وكنديوها للكريونس. بالنسبه لي كات كونفيرسيون اكتيف، لي كات كونفيرسيون اكتيف، دونك راه قلنا لي كات كونفيرسيون اكتيف راه هما بيرت ماشي كاع، دونك كنقصوهم. الا كانوا اكتيف موبيليزي كنقصوهم من هنا ومن هنا، الا كانوا اكتيف سيركيلون كنقصوهم من هنا ومن هنا. فوالا قالك كريونس دو لاكتيف موبيليزي قل من عام. قالك عندنا كريونس في لاكتيف موبيليزي ولكن ما فاتش العام، دونك كنحيدو من لاكتيف موبيليزي وكنحطوه في الكريونس في بلاصتو. وقال لينا لاكتيف كريونس دو لاكتيف سيركولون بلو دان نون. قالك شي كريونس فات العام، دونك كنديوه لاكتيف موبيليزي. لا لاحظتوا بالنسبه للبيلون عندنا واحد لوجيك ديال ليكيديتي، دونك كل ما صعب لينا نجيبو الفلوس كيطلع الفوق، كل ما سهل لينا نجيبو الفلوس كننزلو لتحت.
وبالنسبة هادشي في لاكتيف، وبالنسبة للباسيف كتسمى ديكزيجيبيليتي. المهم المهم بالنسبة لكريونس كليون دو توس او ريكوفابل، هذا بالنسبة لشي مثلا شي كليون ما خلصكش، دونك هذا سي اون بيرت، دونك كتنقصها من الكريونز وكتنقصها من الكابيتال. لي تي في بي فاسيلمون نيغوسابل، يعني شي تي في بي يعني ساهلين في البيع، دونك الا كانوا ساهلين راه كنديوهم للتريزوري باسيف، حيت ساهلين عندنا كيف ما قلنا راه بلو ليكيد. تي في بي فاسيلمون نيغوسابل، دونك كنديرهم تريزوري اكتيف. بالنسبه لك كانوا ديفيسيلمون سيسيبل، دونك صعيب انه يتباعوا عندنا هاد لي تي في بي، دونك صافي كنحيدوهم من بلاصتهم وكنديهم للاكتيف اموبيليزي. ستوك اوتيل اولا ستوك دو سيكوريتي هو داك ستوك اللي تيكون عندنا كيبقى عندنا اكثر من عام، دونك كنحيدو من ستوك وكنديه لاكتيف اموبيليزي حيت فات عندنا العام. بالنسبه لستوك غوسينيول هو شي حاجه بقات عندنا في ستوك وتبيريمات، دونك مبقاتش عندها فالور، دونك راه سي اون بير، دونك كنقصوها من الستوك وكنقصوها من الكابيتال بروبر. لي في اسكونطابل هما لي في د كوميرس، دونك كنحيدوهم من الكريونس وكنديرهم تريزور اكتيف. بالنسبه للديفيدون تيكون عاطيهم لك في معطيات اولا كيكونوا محطوطين مثلا في البيلون كونطابل، دونك تيقول لك ديك النسبه المئويه اللي غادي تنقصهم بهم على حساب ليكزيرسيس، صافي كتنقصهم من الكابيتال بروب وكتزيدهم في ديت كورت. بالنسبه لديت لون تيرم ايشيونس انفيريور ان نون، قالك مثلا عندنا شي ديت ا لون تيرم ولكن لا دات ديشيونس ديالو ولات عندنا في قل من عام، دونك خلصنا داك الديت في قل من عام، دونك كنحيدو من ديت ا لون تيرم وكنديو الكور تيرم. والعكس صحيح بالنسبه الى بقى عندنا اكثر من عام، دونك كنحيدو من الكور تيرم وكنديوه اللون تيرم، دونك هادي كتسمى غوكلاسمون. اوكي بالنسبه للبروفيزيون دورابل ريسك اي شارج سون اوبجي، دونك كنحطو ديك الفالور اللي تكون عاطيها لك في البلان كونطابل، ماشي بلان كونطابل، في البيلون كونطابل، وكتضربها في واحد الياس، ديك الياس كيعطيه لك هو في ليكزيرسيس، دونك كتحط هنا وكتحط هنا المهم بحال هكا كتحط هنا الياس بلوس وكتحط هنا الموان وكتضرب الفالور نات كتضربها في الياس هنا، وداك الطوطال ديال كلشي كتحطو هنا. هادي في دورابل يعني لون تيرم. بالنسبه لكور تيرم كنسميوه حتى مومونطاني، كنشدو ديك الفالور نات كنضربوها في الياس وكنشدو عاوتاني نفس الفالور غير هنا كنحطوها بالموان. فوالا هادي سوبفونسيون دانفستيسمون، هو داك الدعم ديال الدولة، دونك كيكون عندك في البيلون كونطابل كتشدو كتنقصو من هنا وكتزيدو هنا. بالنسبة لي كات كونفيرسيون باسيف هادو قلنا سي اون غان، يعني كنزيدوهم ماشي كنقصوهم، ماشي بحال لاكتيف. دونك الا كان عندك لون تيرم كتنقصهم من هنا وكتزيدهم هنا، ولا كان عندك كور تيرم كتنقصهم من هنا وكتزيدهم هنا. دونك ما كنظنش ان كاينه شي حاجه صعيبه بزاف، كنظن داكشي ساهل. الا بغيتو نخلي لكم هذا في الديسكريبسيون غادي نخليه لكم وصافي. في الفيديو الثاني غنشرح لكم هذا ليكزارسيس هذا، ديجا شرحاتو الساده في لايف، كنظن بلي بزاف ما فهموش شي حوايج، غنفسر لكم داكشي اون ديتاي.